هذه كرة القدم، رابح خاسر. انا شخصيا تنقول الف مبروك للمنتخب والشعب النيجيري الشقيق. سطروا لي على كلمة الشقيق، حيت هادوك اللي تيقولوا على راسهم اشقاء وخاوه خاوه هضره خاويه، وحيدوا لي الواو وردوها برا. المهم نتوما تفهموا، الريحة عطات ياكو. Anyway، مبروك ليهم، لعبوا ريمونتادا قويه. حنا درنا اخطاء لا في اللعب لا في التشجيع. انا كنت حاضره، الحق يتقال، التشجيع قل. ملي دخل علينا الهدف الاول كلشي ضربها بالطم، كلشي سكت، وهذا اكبر خطا كيديروا الجمهور. التشجيع خصو يكون حتى لاخر دقيقه، اخر ثانيه. ما علينا، نيجيريا ربحات بصحتها، واصلا هما كيربحوا من التسعينات، ضيعوها جوج ولا ثلاثة ديال المرات. الشيء الاخر غير نيجيريا، كاس نيجيريا للسيدات، صحتهم وراحتهم. مهم وصلنا لل finale، لا هاد المرة لا المرة اللي فاتت. شي وحدين المرة اللي فاتت اصلا ما شاركوش، فين كانوا الله اعلم، وهاد المرة خرجوا من الربع النهائي، ما بانوش في البوديوم. انا ما تهمنيش 90 دقيقه، اللي يهمني هي العلاقة بين المغرب ونيجيريا. اهم حاجة عندي مشروع الغاز اللي غيبقى ليا لمدة سنين وينعش الاقتصاد ديال بلادي وبصحتي وراحتي. انا نفضل مشروع نيجيريا Morocco ولا مشروع نيجيريا الجزائر ويعطيوني الكاس انا. No، ربحت الكاس بصحتي، تكون ديك الساعة ربحتها، تقاتلت، ديتها في بلادي et cetera. ما كتبش، راه هادي كره. قطر نظمت كاس العالم وما داتهاش اصلا، ما طلعت الثمون. المهم ورينا صوره زوينة على المنتخب النسوي في هذا العرس الرياضي، وباقي اعراس بزاف غيتنظموا في بلادنا ان شاء الله. المهم الكاميرات على المغرب، فاهم يفهم، شي وحده ما كاينش في الخريطة الكروية التنظيمية، ما يعرفوا نظموا حتى مهرجان كاس التاي، كاس افريقيا. شيباني ملعب في 14 عام وشيباني ملعب في 14 شهر. ماشي مشكل، اذا بكينا من ضربه جزاء فاعلموا اننا ضحكنا من قرار مجلس الامن. الفهم يفهم، واخا ما غاديش يفهم. Peace.